انا كي شفت في التلفزيون تبون الدوخه قبطني. يا خويا، لا اله الا الله محمد رسول الله. حنا نطلبوا له ربي يجيب له الشفاء. ويدخل البلاد إن شاء الله. ويدخل البلاد مطمئنا. شاء الله. والله يجيب له الشفاء خويا، نفرحوا به. هذا الرئيس تاعنا ما لقاوش واحد كيما كيفاه و contre على هاد العديانين لم يحوسوا. العديان، عندنا يحوسوا على تبون باش يموتوا كلش. حنا نطلبوا له ربي يجيب له الشفاء، هذا هو خويا، ويدخلنا وتحيا تبون وتحيا الجزائر. انا دوك من شعلت الباهيه وشفت رايسنا في الباهيه فرحت من قلبي، يقول لي غمو كانت فيا وباين نطلق هذه الزغريطه في خاطر تبون ولا يشافي كتبون. احنا رانا مع تبون وهذه بلادنا، عنا ولا ما عناش رانا مع تبون. والله يشافينا تبون، يا ربي يا ربي يا ربي يشافينا تبون. ان شاء الله باذن الله يجي لبلاده، وما نسوش l'armée تاعنا، العسكر تاعنا وبلادنا ان شاء الله يا ربي يا ربي. الدمعة سالت لي، الدمعة سالت لي من شفت رايسنا. الحمد لله يا ربي، نحمده ونشكره. تحيا الجزائر وتحيا الجزائر. وانا كي شفنا رئيس الجمهورية والله لا فرحنا، اقسم بالله لا فرحنا من قلبنا، والله يشافيه والله يطول في عمره ان شاء الله. و contre على العديان واللي راهم بيخلطوا البلاد وكاع الصوالح وكاع راهم يديروا في هاد الصوالح. والله لا ça fait grand plaisir كي شفنا رئيس الجمهورية، والله يطول في عمره والله يشافيه ان شاء الله يا ربي، الله يشافيه ان شاء الله. تبون ما عنده والو. انا اليوم مش على التلفزيون شفت تبون، ما شاء الله، تبون تبون، قالوا مات قالوا هذاك تبون normal ما شاء الله. وعقوبه ان شاء الله نهار يهود يكون خير كيما هذه الساعة. البلاد ما شاء الله فرحت مي شافوا تبون هضر معاهم في التلفزيون، قنعهم باللي مازالني في الحياة ومازال نادي الواجب تاعي ناحية الجزائر.